هلا بالحب الجايبكم، كل ولاية ولايتكم، هلا بالقاع الشالتكم، يم كحلين العين، يم كحلين العين. هلا بمعزبنا الوفاي، هلا بالجاي يوزع ماي، هلا بالخادم والمشاي، يا حياكم يا اخدم واعرف قدرك زين، جاي تبرد قلب حسين، باكر يرجع هذا الدين، يا حياكم يا هلا بمعزبنا الوفاي، هلا بالجاي يوزع ماي، هلا بالخادم. عظم الله لكم الاجر. عظم الله اجرنا واجركم ان شاء الله بخدمة ابا عبد الله الحسين. صاحب موكب شهيد الراية عبد الله العزاوي، تحدث لنا عن هذا الموكب، يمتى تاسس، شلون استشهد ابنك بهذا الموكب، بديت بهذا الموكب اسسته. اسس هذا الموكب 2022، كان عندنا خدمة سوار ابا عبد الله الحسين. اثناء الخدمة ابني رفع الراية الحسينية، نتل بالكهرباء ومات، واحنا كملنا المسيرة مالته، هو راح قدامنا واحنا ان شاء الله نلحقه في خدمة ابا عبد الله الحسين، ونخدم زواره بكل رحابه الصدر وباقين، وان شاء الله احنا نروح ويجي غيرنا واولادنا هم يرجعون ورانا. تقريبا الخدمات بهذا الموكب؟ خدمات الموكب تبدي من الساعة 8 مساء ثاني يوم الساعة 9 صباحا. اكل كله غربي او من بوفيه مفتوح، وكل الخدمة مستمرين، كلهم تباوع عليهم صغار كبار، كل من لازم قسمه. اعدد لك الاكل اكثر من 8 9 انواع اكل. جاي نشوف اعداد الخدام بهذا الموكب يعني تزيد فضل من الله، نفس الفضل من الله، كلها جاية بنيه صادقة، النية اهم شيء هي النية. المن يريد يخدم زوار ابو عبد الله، لا عندنا رياء، لا عندنا رياء في حاله واحدة بس، بحب زوار ابو عبد الله الحسين، شو نقدم احنا قليل بحقنا وقليل بحقهم. فتشوفهم من فضل الله، العام انا عندي 40، هاي سنة 60 موكب، 60 خادم بالموكب، تباوع عليهم من استاذ، من دكتور، من طالب، من عامل، كل احنا سواسية، لا فلان ولا فلان، الكل سواسية. الله لكم الاجر. الله يحفظك. اليوم جاي نشاهد موكب شهيد الراية، الشيبة المباركة، الصغار الكبار كلها مستنفرة بخدمة زوار الحسين، ايش تعني لكم هاي الخدمة الحسينية؟ احنا خدمتنا عامة زوار الحسين، احنا صار لنا تقريبا مده قليله بهاي الخدمة، يعني ما نقول عشرات السنين، بس ظهرنا قدام الناس وللخدام ولزوار الحسين بشيء كله كبير، لان ابو عبد الله يستاهل اكثر من هاي الخدمة. طبعا توزيعنا انت شوف هاي الهوسه اللي علينا، هاي من 6 العصر لثاني يوم بال10 الصبح، open buffet مفتوح، ما عندنا كل الزوار وكل الناس وكل الخدم كلها منا تاخذ من زاد ابو عبد الله. يعني موكبكم على مدار 24 ساعة؟ على مدار 24 ساعة تقريبا، عندنا فوق ال 25 نوع نوزعه. نعم. من الصاج ومن البرجر ومن البيتزا ومن الكباب ومن كل شيء، اي نوع اكل موجود ننزله، واي شيء غريب. وحرنا شو نسوي لابو عبد الله، حرنا والله العظيم، كل ما نطي ونقول هذا قليل، كل ما نطي ونقول هذا قليل. بارك الله فيك. انواع القهوة، الموهيتو، الماي، ماكو شيء ما وزعناه، وكل هذا قليل يم ابا عبد الله. ونريد الدعاء من عندكم والموفقيه والسلامة لزوار ابا عبد الله. مأجورين ان شاء الله، وعظم الله لكم الاجر. الله يحفظك، رحم الله والديك.